السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا سبلت داخلي، طبعا أحد الأخوان صديق هو هذا الجهاز ما يشتغل، يعني متوقف عن العمل. ففحصت الجهاز، فحصنا الكارت ما بي أي إشكالات، يعني ما بي ضرب، لكن إنه الجهاز أو الكارت ما جاي يوصله تيار دي سي. عندنا هاي المحولة فحصناها، طلع السبب بالمحولة. مو كل الأعطال إن تكون بالكارت أو بالجهاز، يعني هاي المحولة راح توقف لك الجهاز عن العمل. المحولة بيها حماية على ظهر المحولة، هذه الحماية شوفوها على ظهر المحولة. هذه الحماية موجودة داخل المحولة، فتحتها أنا ففحصتها، لقيت اكو يعني قطع ما توصل الدائرة الكهربائية. فهسه حاليا شطلتها، راح نشغل الجهاز ونشوف الجهاز إذا يشتغل إن شاء الله. فالأسباب مرات يعني بالمحولة، نرجع مكانها، نرجعها ونقول يا الله ننطي كهرباء. ما شاء الله. هسه حاليا الجهاز اشتغل، شغال الجهاز طبيعي الحمد لله والشكر. اشتغل الجهاز، انه كان السبب انه المحولة موقفة الجهاز عن العمل. هسه حاليا الجهاز شغال. ننتظر ان شاء الله راح يشتغل الجهاز. فاخواني يعني دائما تكون اكو اعطال بالمحولة او عندك الفيوز اللي بداخل الكارت ضارب، يتصلح. تحياتي للجميع، بدكم في امان الله.